مقارونة بنينه، وخاصة صوص سيكام. اليوم مع سيكام جيناكم لام جي سوسة باش نكونوا قراب ليكم ونقولوا لكم راهو مهم برشا savoir-faire culinaire، لكن اللي اهم منه انه يكون عندك produit ممتاز كيما المنتوجات اللي تقدمها لكم سيكام وتحط على ذمتكم، تراعي برشا صحتكم لانها من غير مواد حافظه ومن غير des colorants. ونعرفوا اللي طماطم سيكام القرصيه ما فيهاش، على خاطر طماطم تكون ناضجة بالقدا بالقدا وتعطينا حاجة بنينه ولون مزيان للطنجره. وزيد على هذايا نعرفوا الطماطم سيكام تربحنا برشا وقت، تربحنا كيف كيف في ال gestion de stock نتاعها، ما تاخذش مساحة كبيره. نعرفوا اللي طماطم سيكام عندها variété كبيرة من المنتوجات. انا اخترت اليوم نخدم لكم بال pulpe de tomate اللي هو طماطم de qualité. نعرفوا لب الطماطم حاجة مزيانه برشا les plats اللي تقدموها، سواء تاكلوها انتم ولا تقدموها لعائلاتكم والعزيز عليكم. صحة وفرحه.